بنهر الموت بمنطقة جديدة، ما بضيع ابدا. انتم طالعين على النهر، ثاني مفرق على اليمين توصلوا على محل kiosk صغير ما بيضيع، ارما مكتوبة بالارمني، وتقعدوا تعرفوا على نقولا. نقولا صار له هون 30 سنة، وب 30 سنة بيعمل صاج على الحطب. انا لإلي الحطب هو بس للضيعه، ما بحياتي تخيلت انه بالمدينة رح الاقي صاج على الحطب. تعالوا كلوا هاللقمه كثير طيبة، عجينتها كثير رقيقه، بتقرش مثل البسكويت، وهو ولا ألذ من هيك، ضحك على وجهه، بيستقبلكم بيعملكم اللي بدكم اياه. طيب نتعرف على نقولا، يلا لجوا. منقوشة صاج على الحطب بالمدينة، هيدا ما كتير شغلة بتلاقوها دايما. اجمالا الصاج بتضيع والحطب بتضيع، فبالمدينة بجديدة على نهر الموت لقمة صاج غير شكل. تفرط مثل البرشانة. wow، صعب تلاقي منه. زعتر، جبنة، بيتقصقصوا الشقف، لقمة بلقمتها، خضرة بقلبها، رقيقة maximum، قرشتها بتاخذ العقل. top. هيدي شوية حرمة. يلا انت. اهلا وسهلا. قوارمة مع جبنة وشوية حر. كثير مهمة. تعالوا تعرفوا على نقولا، صار له هون 30 سنة على الحطب وما كنت عارف فيه. هيدي بتنقص مثل البيتزا. طلعوا رق العجينة، جبنة، جامبون. لا ما اليوم هذا كأنكم عم تاكلوا بسكويت وعليه جبنة، وبتحسوا بالاخر هيك بريحة الحطب يلي هي غير 100% عن الصاج العادي. 30 سنة صار لي من سنة ال90 لحد طلعني هون، بعدني هون على الحطب، بلشت على الحطب وبعدني على الحطب. اهلا وسهلا فيكم. انا من الساعة 7 7:30 الصبح للساعة 2 الظهر. بياكلوا اكثر شيء يعني spécial تبعنا هي الجبنة والقوارمة. سجق، جبنه، كفته، والزعتر كمان، زعتراتنا بلديات طيبين، شغل الجنوب. ليش على الحطب؟ شو بتفرق؟ بتفرق منيح الحطب غير الغاز، لانه على خاصة الصاج، الصاج انه لانه بينعمل له على الحطب، بينعمل له طلوة رماد من جوا. على الغاز ما بينعمل له طلوة رماد، ليش؟ لانه تضرب النار على الحديد دغري، ما بتطلع مضبوطة مرتاحة. تفضل شمال. هيدي سجق جبنة. سجق جبنة. ديبو ديبو. اهلا وسهلا فيكم. جبن وجبون. اهلا وسهلا فيكم. بمنطقة جديدة على الاقتصاد السريع، على اول مدخل على جديدة. ونحن بننبسط فيكم اذا بتشرفونا، واللقمه طيبة، عجينه رقيقه وعلى الحطب، وصلنا عندنا خبره 30 سنة بالمصلحة. وشو بدي اقول لكم بعد؟ العجينة ولا اطيب من هيك، بسكويت مش منقوشه، بسكويت مع الزعتر والجبنه كلياته سوا والاشياء. واهلا وسهلا. سجق مع جبنه. بدك تاكل اصابعك مرة، قبل ما تاكلها بدك تصوي اصابعك، خليهم الذكرى. اذا بدك تذوقها بدك تاكل اصابعك، مشان هيك عامل لك صور اصابعك مشان الذكريات. وقبل ما اكل عند الحاج عند نيكولا كانوا هيك اصابعي. هيدي اللبنة جديدة نازلة على السوق معمول مكبوس. شو المكان اللي عملها؟ هون الباذنجانات شغل القاع، شغل البيت. بنحضره نعمل الموني تبعنا، جوز، صيد حار، تزبيط. وين قطعناها؟ أهلا وسهلا. رح تخبرني انت عن المكدوس لانه فيه توم ما فيني اكله، وعن السجق. طيبين كثير، طيبين. مش عم بيقدر يحكي قد ما فايت فيهم. عم بتخيل مكدوس، يعني مكدوس مع لبنه، اثنيناتهم عم سقع بينحطوا، عم بتخيل acidity، فرح جربها بالبيت بمكدوسات بلا توم، مع انه بجيب المكدوس من القاع اللي صورناهم بالحلقة الماضية. طيب تعال اتركك فيهم، انا عندي شغل، في كثير ناس بتضيع ناطرتني، خلصهم على رواق وارجع على البيت. Okay.